السلام عليكم. والله يحييكم في جولة جديدة في وطننا الحبيب المترامي الأطراف، أدام الله أمنه وأمانه. جولتنا اليوم ستكون بإذن الله في منطقة عسير، منطقة الجمال الطبيعي والأجواء المعتدلة في أعالي جبالها وفي بطون أوديتها، وهي وجهة سياحية على مدار العام وفي كل فصول السنة، وتستقطب السياح والزوار من داخل المملكة ومن خارجها. خط سيرنا بإذن الله سيكون على منتزه السودة الذي نحن فيه الآن، ثم على الطريق السياحي مع قرى السوداء إلى شعف آل ويمن. وبالدرون أو بطائرة الدرون نصور لكم عقبة حب الطريق الجميل والمكان الرائع بطبيعته وبتضاريسه والطريق المتعرج، ثم نواصل سيرنا إلى مدينة أبها عبر المنتزهات وقرى بني مازن الجميلة، ونطل على مدينة أبها من أحد المطلات من فوق عقب الضلع، ونشاهد أبها البهية من خلال عدسة طائرة الدرون. حياكم الله. في البداية اسمحوا لي أن أعطيكم معلومات عن منتزه السودة ومشروعها التطويري الذي يتم تنفيذه. تتربع السودة على قمم جبال السروات على ارتفاع يصل إلى 3015 متر فوق سطح البحر، مما يجعلها أعلى قمة في السعودية. تبعد السودة عن مدينة أبها بحوالي 25 كيلومتر، وتتميز بصيفها البارد، حيث تتراوح درجات الحرارة في فصل الصيف بين 14 درجة و 25 درجة، وذلك نظرا لارتفاعها العالي وجبالها الشامخة التي أحيانا يكسوها الضباب فيرسم لوحة جميلة مع شجر العرعر بلونه الأخضر الداكن. وفي فصل الشتاء تتراوح درجة الحرارة ما بين 2 إلى 3 إلى 4 درجات تحت الصفر وإلى 15 درجة. وهنا تكون السياحة الشتوية في عسير، حيث يهوي أهل السراح إلى سهول تهامة هربا من البرد القارس. ومما يميز منطقة السودة أنها تسقط عليها أعلى نسبة أمطار في منطقة عسير، وارتفاع نسبة الرطوبة فيها، وتتميز أيضا بكثافة أشجار العرعر وفي تباين توزيع غطائها النباتي عن المناطق المجاورة لها، وأيضا طبوغرافيتها فيها أماكن مرتفعة وأماكن مستوية ومنحدرة إلى آخره. والسودة تحظى بشهرة كبيرة بجمال طبيعتها وأجواءها تجذب السياح من داخل المملكة وخارجها. ويجري الآن تنفيذ مشروع قمم السودة لتكون وجهة سياحية جبلية فاخرة على مستوى عالمي، ويمتد المشروع على مساحات واسعة عبر قمم الجبال الشاهقة في السودة وفي رجال المع في تهامة. كنت قد دخلت على موقع شركة السودة المنفذة لهذا المشروع وأخذت منها بعض المعلومات، فذكروا أن مساحة منطقة المشروع 627 كيلومتر مربع، تشمل السودة وأجزاء من رجال المع. ويهدف المشروع إلى استقطاب 2 مليون زائر سنويا على مدار العام بحلول عام 2033. هذا بخصوص السودة، ونواصل طريقنا إلى بقية المنتزهات، وسوف نعطيكم معلومات عن المنتزهات التي سنمر بها.
كما تلاحظون فالمنطقة التي على اليمين مغلقة، حيث يجري تنفيذ مشروع قمم السودة. السودة تمثل مكانا فريدا للاستمتاع بالطبيعة والمناظر الخلابة، وكما ترون غطاء نباتي كثيف يطغى عليه الشجر العرار، وهناك أنواع كثيرة من النباتات تشتهر بها المرتفعات الجنوبية الشاهقة، على سبيل المثال للحصر شجر الزيتون البري والطلح إلى آخره. هذا الطريق الرئيسي الذي يربط منطقة السودة بمدينة أبها، وكما ذكرت لكم تبعد عن مدينة أبها تقريبا 25 كيلو. وفي العادة وقت الصيف يكون مزدحم بالسيارات، وتكون الحركة فيه بطيئة، وتشاهد المصطافين في كل مكان. شاهدوا ما شاء الله ما أجمل الأماكن التي نمر بها. الخضرة لا تنقطع، وستكون الصيفية هذا العام بإذن الله مميزة. المنطقة كانت قد شهدت هطول أمطار غزيرة أكسبتها هذه الخضرة وهذا الجمال والأجواء العليلة. من الأشياء الجميلة التي يحظى بها مصطاف على الطرق المؤدية إلى المنتزهات في منطقة عسير بشكل عام هو وجود المحلات والباعة للفواكه والخضروات الموسمية. منطقة عسير تعد بساتين الفواكه الموسمية، وهذا الأمر أحد عوامل جذب السياحي، وهي مشهورة بتنوع وجودة فواكهها المعروفة بلذتها مثل التين والرمان والعنب والفركس والمشمش والتوت والبخارة، وأيضا التين الشوكي، وتشاهد المزارع في كل مكان.
على ضفاف الأودية وفي المرتفعات وفي القرى، والمصطافين يقصدونها ليستمتعون بزيارتها وشراء الفواكه الموسمية من على الطرقات ومن الأكشاك المخصصة لبيعها، ويتلذذون بمذاقها وحلاوة طعمها، ويشترون كميات من هذه الفاكهة عند مغادرتهم، يقدمونها كهدايا للأهل والأصدقاء عند عودتهم إلى ديارهم. بنسلك الآن أحد الطرق السياحية، والذي سيأخذنا مع قرى السقا ويعبر بنا من وسط المزارع والطبيعة الجميلة إلى أعلى المنتزهات والمرتفعات الغربية. هذا هو الطريق السياحي الجميل، والذي يعد من أجمل الطرق لروعة الأماكن التي يمر بها. هذه هي قرى السقا، وهي من القرى التي لها مكانة تاريخية وثقافية وتراثية وسياحية. معالم أثرية تتمتع بها هذه القرى، ومساجد تاريخية، وطبيعة خلابة. ومن المعالم المعروفة في هذه القرية جامع قرية السقا، الذي يقارب عمره تقريبا 1270 عام، حيث أنشئ الجامع حسب ما قرأت عام 168 للهجرة بحسب بعض المصادر التاريخية، ولا يزال محافظا على هويته التاريخية، وتقام فيه صلوات الجمعة والتراويح إلى وقتنا الحاضر. هذا الطريق وأغلب الطرق في منتزهات غرب أبها في وقت الصيف تزدحم بالحركة المرورية والمتنزهين، وتستغرق وقت طويل للسير فيها.
على يميننا يأتي أحد أهم المنتزهات في أبها، وهو منتزه السحاب، وهو من أهم المنتزهات التي لا تتجزأ عن منتزه السودة، حيث يبعد عنها حوالي 15 كيلومتر تقريبا، ويقع غرب قرية السودة التي مرينا بها قبل قليل على الطريق المتفرع المؤدي إلى مركز السودة. ويتميز هذا المنتزه بإطلالته الجميلة على إصدار تهامة من الجهة الغربية والقرى المحيطة به شرقا، ويحظى كغيره من المنتزهات الأخرى بوجود الكثير من الخدمات التي يحتاجها السائر والسائح. هذا أحد المطلات في منتزه السحاب التي تطل على سهول تهامة، وهذا اللون الأصفر الذي شاهدتوه في الطريق يخص فعاليات الدراجات الهوائية التي تقام هنا باستمرار. شاهدوا ما أجمل الأماكن التي نمر بها، شاهدوا هذا الغطاء النباتي الكثيف الذي يحيط بنا، طرق فرعية كثيرة تقابلك على هذا الطريق،
وتأخذك إلى أماكن سياحية رائعة. نمر الآن بشعف أو منتزهات شعف الويمن، والذي يقع إلى جنوب منتزه السحاب على بعد 12 كيلو غرب مدينة أبها، ويطل عليها من الغرب، وهو معروف بطبيعته الفاتنة وقراه المتناثرة على أكتاف وبطون الجبال. وشعف الويمن هو تقريبا محاذي لقمة السودان وفي نفس الارتفاع، ويتميز بمناظره الجميلة البانورامية الواسعة على المنحدرات جهة سهول وجبال تهامة، وتستطيع في أوقات تكون فيها الأجواء صافية أن تشاهد البحر الأحمر من على هذه المرتفعات، وفي الغالب يكون ذلك في فصل الشتاء ويكون عند الغروب. وهناك مطل في بداية عقبة حبو التي سنمر بها بعد قليل، مفضل عند المصورين لتصوير الغروب، وأيضا السحب الركامية التي تغطي تهامة في فصل الشتاء. أثناء مرورك في شعف الويمن تشاهد المدرجات الزراعية التي يزرع فيها أجود أنواع البر والعدس والذرة على مياه الأمطار. وهناك أيضا أنواع كثيرة من الفواكه الموسمية التي تتميز بزراعتها هذه القرى وبإنتاجها. وقد تجد الكثير من الباعة لهذه المنتجات على هذا الطريق يعرضون بضاعتهم على الزوار والسياح. كما ذكرت لكم هي أحد مقومات الجذب السياحي في المنطقة، وينتظر هذه الأماكن مشاريع سياحية واعدة إن شاء الله. هذا الطريق السياحي كما ترون يأتي بنا على حافة الشفا في أعلى قمة شعف الويمن المطل على جبال وأودية تهامة.
وصلنا إلى مفرق عقبة حبو. هذا المنعطف الذي أمامنا يعد من أشهر الأماكن في المنطقة، ففيه يتجمع محبي التصوير لالتقاط أجمل الصور والفيديوهات للسحاب في أوقات محددة من العام، وهو على مستوى منخفض يغطي تهامة، رأس من أجمل لوحة طبيعية أبدعها الخالق سبحانه وتعالى. يعد طريق عقبة حبو من أهم الطرق في منطقة عسير، حيث يربط الطريق المرتفعات الغربية لمدينة أبها، ثلوث حسوة، ووادي مربة، وحبو، ويبلغ طوله تقريبا 9 كيلومتر. النزول مع هذه العقبة فيها نوع من المتعة، جمال طبيعة من حولك وتضاريس يكسوها غطاء نباتي كثيف ومطلات رائعة في كل منعطف تقريبا. نلاحظ كثرة الجسور على جانب الطريق لأن الأرض ليست متماسكة، ويبدو أنها تكثر فيها الانحيارات خصوصا في موسم الأمطار. على يسارنا الآن عين حبو أو عين عقبة حبو التي تجري بالماء العذب البارد دون توقف منذ سنين، وتخرج هذه المياه من جوف الجبال وتمد عبر المواسير للمنازل، ويعبون منها أحيانا الصهاليج للاستخدام المنزلي والشرب، ويقصدها أيضا السياح للمنطقة لتذوق مياهها العذبة. ويمكنكم لاحظتوا قد تم تركيب فلاتر تنقية عليها. نتوقف هنا لنأخذ لكم لقطات بطائرة الدرون لعقبة حبو لتستمتعوا بجمال هذا الطريق الذي يربط السراء بسهول تهامة. هذا طريق عقبة حبو الذي يربط المرتفعات غرب مدينة أبها، وبالتحديد من شعف الويمن بوادي مربة في تهامة، ويعد من أهم الطرق في منطقة عسير ووجهة سياحية مميزة. يتميز بتعرجاته الجميلة والمناظر الخلابة والتناغم مع الغطاء النباتي الذي يشكل شجر العرعر والزيتون البري والتين الشوكي نسبة كبيرة منه، بينما تتدفق ينابيع المياه في عدة أماكن من هذا الطريق. إنشاء هذا الطريق كان تحديا نظرا لوعورة الأرض المنحدرة التي شق فيها، ولكن الإصرار على تنفيذه جعله حقيقة على أرض الواقع. نواصل طريقنا إلى مدينة أبها عبر هذه المناظر الخلابة التي تحيط بنا من كل جانب.
مستمتعين بما حب الله هذه المنطقة من جمال في الطبيعة وأجواء ماتعة. نحن الآن باتجاه أحد أجمل الأماكن السياحية في منطقة عسير، وهي قرى بني مازن التي تقع إلى الغرب من مدينة أبها، وتبعد عنها تقريبا 8 كيلومترات على محاذاة من قرى السودة. من الجميل ما تقابله وتشاهده على هذه الطرق السياحية كما نراه الآن، شباب يقومون على عمل المشروبات الساخنة بأنواعها وبيعها على السياح في عرباتهم المتنقلة، وبعض منهم يتخصص في عمل الشاي على الجنب، وكل له طريقته الخاصة في ذلك. أحيانا لا تجد مكانا للتوقف عند بعض باعة الشاهي لكثرة الإقبال عليه. ما أجمل هذا الطريق، كأنك تمشي وسط حديقة. في محيطنا الآن بعض العيون المشهورة بمياهها العذبة ومكانها الجميل، مثل عين رهمة التي أتت على يسارنا وتحيط بها الأشجار، ويعتبر مكان هادئ وجميل يتوسط غابات من شجر العرعر والطلح وكثير من أنواع النباتات. سبحان من أكسب هذه المنطقة هذا الجمال في الطبيعة. منطقة عسير من أكثر المناطق في المملكة العربية السعودية طول الأمطار، لذلك تجدها دائما خضراء. على جال هذا الطريق السياحي الكثير من المطلات
التي تعطيك منظر بانورامي على جبال وأودية تهامة. تجمع هذه الأماكن الريفية ما بين الطبيعة الخلابة وجمال مدرجاتها الزراعية التي ترسم لوحة فنية على مرتفعاتها، وخصوصا عندما تكون مزروعة بالمحاصيل التي اشتهرت بزراعتها مثل القمح بأنواعه والشعير أو الذرة. ولا تخلو قرى بني مازن من البيوت التراثية القديمة كشواهد مضيئة غاربة في أعماق التاريخ. تنتشر الحدائق في كل مكان في بني مازن، والمنطقة بحد ذاتها ذات طبيعة زراعية، ومنتزهات بني مازن تتألق في مثل هذه البيئة، وأصبحت الآن تضم العديد من المشاريع الخاصة لأبناء المنطقة، حيث تجد المقاهي والمنتزهات والبيوت التراثية التي حولها أصحابها إلى مشاريع سياحية جاذبة تستقطب السياح ويستمتعون بقضاء أجمل الأوقات بين أروقتها، متذكرين حياة الآباء والأجداد. وبشكل عام منطقة أبها ثرية بالمنتزهات الشهيرة، ومنها السودة صاحبة الشهرة العالمية، ومنتزهات فرعاء ودلغان والحبلة، ومنتزه الجرة، ومنتزه السحاب، وتمنية، وأبو خيال، وغيرها الكثير من المنتزهات. لذلك تجد المصطاف عندما يأتي إلى أبها أمام خيارات كثيرة من الأماكن والوجهات السياحية التي تجعله يقضي أجمل الأوقات. نأخذكم إلى هذا المكان الذي يطل بنا على مدينة أبها وعلى عقبة ضلع التي تنزل إلى تهامة والمناطق الساحلية، ونحلق بطائرة الدرون لنوافيكم ببعض المشاهد لجانب من المدينة.
كانت هذه اللقطات طائرة الدرون آخر جولتنا. آمل أن أكون قد وفقت في موافاتكم بما يحوز على رضاكم. إلى اللقاء.